السلام عليكم متابعي الأعزاء، كنتمنى لي فيديو اليوم نلقاكم على أفضل الأحوال إن شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفة صراحة رائعة، والله لا رائعة بزاف بزاف حسن من أي دواء. المهم بلا ما نطول عليكم، لكل من يعاني من السعلة وديك السعلة اللي كتكون ناشفة حادة حادة، اللي كتكون تبقى تسعل حتى كتحس بالصدر ديالك غيطرطق عليك بقوة السعال. المهم هذه أنا كانت في سعلة البارح، المهم كانت سالت معايا، درت هاد الوصفة هادي ديجا كنديرها، ولكن بحالي سهيت ما مشات لي على بالي. البارح درتها، الحمد لله اليوم بخير الحمد لله. مع انه خدت شي شحال من سيرو ما يهدلكش داك الوجع ديال داك السعله ولا داك السعله اللي كتكون فيك مجهده. هذا سبحان الله، قلت لكم الا هو يعني دواء فعال، يعني سبحان الله. جربوه وغادي ترحموا لي الوالدين. وما فيش شي حاجه، هو اللي كنحتاجو غير كاس حليب هكا، يكون يعني داك كاس العنب عامر اولا كاس ونص. وكناخدو حب الرشاد. حب الرشاد راه معروف انه يعني صديق الرية، انه اللي كيوسع داك الشرايين اللي كيكونوا مخنوقين ديال الرية. هذا صراحه راه ما خصوش يخطا اي بيت. هادو هما المقادير اللي كنحتاجو بطبيعه الحال، حتى التوابل اللي كيزيدوا يدعموا هاد الوصفه هادي. المهم في الاول شنو كنديرو؟ كناخدو هاد كاس حليب غنديروه في الكسرونه، نديروه على البوطه، نديروه يغلى. ولكن قبل ما نديروه يغلى غادي نشدو معلقه صغيره، فقط معلقه صغيره غنديروها، ونديروه حتى يفيض الحليب. ملي بان لينا فاض صافي تما كنحبسو، كنشدو داك الحليب نديروه هنايا في هاد الكاس. المهم كما كتشوفوا هنايا 3 ديال التوابل اللي هما صراحه رائعين جدا جدا. هنايا كناخذ هاد، عندي معلقه صغيره ديال سكينجبير، معلقه صغيره ديال الخرقوم، واحد راس معلقه ديال الحبه الكحله. ضروري هاد التوابل بثلاثه بيهم يداروا لهاد الوصفه هادي، صراحه الى رائعه. المهم ملي كنديروا هاد الخلطه هادي كنخليو الحليب حتى يولي هكا، يعني ما هوش سخون وما هوش بارد، عاد نشربوه. ما نشربوهش هو هكا سخون بزاف. صافي كنخلطوا هاد العناصر، كنخليوه واحد شويه، واحد قسمه د المكان هكا يرتاحوا يطلقوا في بعضياتهم. ديك الساعات كناخذ هاد الكاس ديال الحليب وكنشربو ونمشي نعس. يعني من موراها ما تاخدي حتى شي حاجه، ما تشربي ما تاكلي حتى شي حاجه. شربي هاد الكاس ديال الحليب، انا شربته من مورا الفطور ومن مورا السحور. صراحه الى بحال رحمة الله، إلا كيخليك مرتاحة، ما تسعلي لا في الليل ولا في النهار. يعني درته البارح واليوم الحمد لله والشكر لله. فلهذا بغيت نبارطاجي معكم هاد الوصفة تنفعكم تنتوما كما نفعتني، يعني بلا ما تضطروا انكم تاخذوا سيرو ولا شي حاجة. حب رشاد وهاد التوابل، والله يشافي الجميع، وبسلام عليكم.